اليوم طلابي عندهم بطولة. فقت بكير وجهزت حالي كالعادة. بعد شوية أواعي رح أحطهم محل ما بيتبرعوا للأواعي. تركيا في مكان مخصص الدولة مكفلة فيه. بعدين ركبت السيارة والبطولة كانت جامعة مثل المدينة من جوا. إن شاء الله ما ضعت، والله ضعت وتأخرت. هذا كله بقلب قلب الجامعة. البطولة رح تصير بقلب مدينة جامعية كبيرة كتير. الحمد لله وصلت وما كانوا لسه مبلشين. كانوا عم يوزعوا قهوة ببلاش، أخذت وحدة قهوة. بعدين طلابي بلشوا يعملوا حركات الإحماء وصرت أسألهم. Are you ready? بعدين بلشت البطولة، وبعد ما خلصت البطولة كانت المفاجأة إنه طلابي ربحوا البطولة. بس وهيك كانت البطولة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، واستنوني بفيديو جديد.